فاميليا توحشكم بزاف بزاف بزاف، كنبغيكم بزاف بزاف. شكرا على الدراري اللي كيديروا الدعم. تحياتي لكم من العاصمة المكسيكيه، يعني مكسيكو سيتي باللغة العربية ديالنا. تحياتي لكم. اليوم نعاود لكم قصتي، والدراري اللي كيصيفطوا لي ميساجات ولا شي حاجة، حنا راه ما مسالينش هنا المكسيك. باش تفهموا واحد الحاجة، المكسيك راه ما فيهاش اكثرية العاصمة، راه ما فيهاش بنادم كيجلس. انا دابا 10 د الليل مازال ما دخلت للدار، يمكن لي نبقى حتى 2 د الليل 3 وانت خدام، كتدخل للدار كطيح كومة، يعني ما كتساليش باش عاد تقول لبنادم وعاد تعاود مع بنادم. تتكون واحد الوقيته خصك تهضر مع مالين داركم، خصك تهضر مع الزوجة ديالك، خصك تهضر مع بزاف د الحوايج، فهمتيني، الوالدين. وتحياتي لكم، كنبغيكم بزاف، والدراري كيدعمونا. تحياتي. القصة اليوم القصة مع الكازاوي، واحد الدري جا من كازا، جا سياحة للمكسيك. قال لي دابا نعاود لك القصة نتاع جا سياحة شنو دار. دابا نعاود لكم باش تجي سياحة، راه ساهله ماشي شي حاجة صعيبة. خاص تكون عندك فلوس الطيارة وفلوس يعني فلوس الطيارة وداك الشيء واللعيبات باش تخسر والوطيل وكذا. هو جا ورجع ما حرقش. مشيت للمغرب، كنت جاي ركبت من كازا، ركبت من كازا لمدريد، من مدريد لمكسيكو سيتي. سولوني في الطريق بعدا واش نتايا ساكن تما ولا جبد لنا باش عايش تمايا، حيت شردوا لهم شي واحد. قالت لي ديك خيتي اللي كتوزن الماليطات، ديك اللي كتوزن الباليزات، قالت لي ردوا لنا شي واحد، يعني ردوا له شي واحد. يعني شحال الدراري كيضيعوا في رزقهم، كيضيعوا فلوسهم. حنا ما تنبغوش نضر المغاربة وحق الله، اكثرية المغاربة عزازين علينا، يعني خوتنا مدمنا، كنبغيوش نضر. ما تخسرش فلوس، خصك تكون جاي عارف فين جاي، عارف فين كذا، عارف فين كذا، عارف فين غتحط رجليك باش ما تفرج في واحد الفيديو. واحد الدريري قال لهم، قال عجبني، قال لهم راه ما كايناش غير اوروبا، راه كاين بلايص اخرين. يعني راه بريطانيا بالنسبة لل passeport مكسيكي راه كتدخلك راه فوق 6 شهور تحديدا، ما تمشيش حارق نتايا، غتجي لهنا بالزربه تجوج غير بال passeport، ما كاملاش شهرين تجوج بالزربه غير بال passeport. يكذب عليك شي واحد يقول لك مرا مكسيكيه فريال، اسيدي غير تصاوب لي وراق تكون معوده كاع، مالي انا غنبقى معاه حياتي كاملة ولا؟ غير تنقولوا مثال، الدراري دخلوا للميريكان، الدراري دبروا على راسهم الدراري، يعني صاوبوا الوريقات دخلوا هنا يحاربوا. تلاقينا ركبت من المطار كازا لمدريد، من مدريد لمكسيكو سيتي. انا شاد الصف مع عباد الله بزاف الناس، تنسمع وانايا قدام ما بقى لي والو، كنسمع اخويا واش انت مغربي؟ ضحكني، قال لي واش انت مغربي؟ قلت له انا مغربي. قال لي خويا عز ما نكذبش عليك، انا داخل سياحة راه ما عارف لا اسبانية، ما عارف شنو نقول، غير غادي نعطيهم الاوراق ونبقى نشوف فيهم مشكلة. هما دابا كيفكروا لك، عارفين كي تلقوك من المطار وما كتعرف الصبليونيه غادي يساليو معاك فلوس وغيساليو معاك كلشي وغينصبوا عليك ويديروا كلشي. ماشي ما غيقيسك حتى واحد، والله ما غيأذيك شي واحد، ولكن غادي يجيك داكشي مغالي وما عارف فين غادي، والبشر بزاف والطرقان بزاف والمترويات والروينه هنا في المكسيك والروينه. وما عليها تيفكروا لك، ماشي زعما غيطلقوك، راه غيطلقوك ماشي مشكل، راه ما غتحرقش من مكسيكو سيتي باش تكون واضح. راه خصك عاوتاني تشد الطيارة ولا الكار ومده وعاد دوز migration اخرى، هذيك هي المقاوله، هي ديك يردوك بحال. سولات قال لي خويا، قلت له شي دير، قطع من داك الصف كامل، باقي قدامو شي 30 واحد ولا 20. هو دابا تفرج في الفيديو راه غيقول لكم اللي كاين، والله ما كذبت عليهم. قال لي، قلت له شوف دوز الصف كامل، تخشى من هاد الصمطه، دخل حدايا، لصق حدايا، لصق حدايا وحق الله، لصق حدايا. هاد المرة فاش كنت جاي للمغرب، غادي نجي ان شاء الله قريب، غادي نجي للمغرب، غنكون راجع، لا غنقولها لكم، اللي جاي سياحة يجي معايا، يعني ما كاينش كلشي ديالي. قلت لي دوزتو معايا، انا عطيتها البطاقة باش عايش هنايا، passeport مطبوع، دخل خارج وداخل، داخل المغرب وخارج من المغرب، داخل خارج من المكسيك، وطبع لي داخل المكسيك، ضروري نطبعها وني منكم. الا اللي السياحة فاش كيكون خارج ما كيطبعولوش، ما عرفتش علاش. سالينا جا حدايا، لصق حدايا، عطيتها البطاقة دوزاتني انا، طبعات ليا، قلت لها escuchas. انا هضرت بالسبليوني، دابا انا هضرت بالسبليوني قبل عليا وليت كنهضر بالسبليوني. قلت لها hermano escucha este hombre es de mi país mi hermano. قلت لها هذا راه خويا مغربي بحالي بحالك، y nosotros los marroquíes tenemos una sangre، يعني عندنا دم واحد. قلت لها راه جاي معايا. قالت لي واش صاحبك؟ قلت لها اه. قلت لي واش جاو في نص الطيارة؟ قلت لها اه. هو جاي من مراكش ولا جاي من كازا؟ قلت لها شوفي، بقينا كنهضروا انا وياها. قلت لها واش ما يمكنلكش تزوجي بشي مغربي؟ المكسيكيات راه كيبغيو المغاربة. كنزين انا، ما عمرني ما خيبت شي واحد الصورة ديالها، حاشا لله نخيب الصورة ديال المغاربة، ما نقدرش ما نقدرش. صافي بقات كتهضر كدا، هو مخلوع، هو شاد الرعده خاص هو بالسيف مخلوع، غير ردوك في داك التعذيبه وشدوك تمايا واحد الساعتين، واحد 8 السوايع ولا 9، وعاد ردوك وخاص زبال فلوس الطيارة وغادي ولوطيل، هو مخلص لوطيل. قلت له زيد سكتنا. صافي زاد معايا، بقيت كنهضر معاها، عطيتها غير، بقيت كنضحكو انا وياها، كريد الناب هريد الناب هريد الناب. مشات دات الوراق كاملين ورجعات وهي طبعا. قلت لها لا شكرا، قلت لها gracias muchas gracias qué amable، قلت لها es mi hermano. ومشيت وخرجت انا وياه مسكين عشانه ب 40000 فرانك، وحق ربي كثر خير، ماشي مشكل انا كلشي ديالنا. ولكن ما كاينش شي واحد اللي يدير معاه هادشي يقول له راه صاحبي جاي معايا في الطيارة بقى معاه. راه كاين اللي ما يبغيش، كاين اللي يخاف يمشي يحرق له ولا شي حاجة. انا يحرق، قلت له انا غير يحرق، والله الا عييت معاه، قلت له غير يحرق. قال لي والو غنرجع لبلادي حتى المرة الجاية ونمشي. هو دابا يتفرج في الفيديو ان شاء الله، دابا نصيفط له غيتفرج وتشوفوا ال commentaire ديالو. صافي وصلت معاه، قصينا كدا مع الطيارة بعيدة بزاف تاع الطريق، حتى هو عيا، قال لي خصني نمشي للوطيل. قلت له تمشي للوطيل، قلت له تمشي للوطيل، قلت له يلاه نمشيو. شدينا Uber واحد مسكين هو خلص، هو حطاتو حتى وصلناه للوطيل، وصلتو للوطيل وانا مشيت بحالي. جاني في واحد اللقطة قال لي خويا مراد، مشى لبويبلا ورجع، قال لي خويا مراد راني بغيت نجي لعندك، ولكن ما كذبش عليكم انا عايش غير بوحدي، انا ما عايشاش مع عايش غير بوحدي. يعني الا سكنتو معايا في الدار ماشي الا سكنتو، قال لي واحد النهار وكذا انا ما كنكونش كاع، ما كنكونش خدام، خصني نمشي عاد نقلب عليه. صافي قلت له واخا وصافي، ما قديتش، ما يمكنش، فهمتوني، ما قديتش، ما بقى فيا الحال. ولكن حتى هو راه قدر الظروف، غيكون قدر الظروف. تنقول لكم اللي جاي سياح ان شاء الله وكنت جاي للمغرب ورجعت راه غنجيبو معايا يدخل. اصلا الدراري المغاربة يتواصلوا مع الاخرين اللي كانوا اللي عايشين هنايا ومشاو للمغرب، يكونوا جايين وجاي معاهم شي واحد ما عارفش يركب معاهم ويحفظوا له التوقيت اللي هو غادي فيه والاخر التوقيت، ويتلاقاو ويمشيو هو وياه ويدوزوا معاه. هكا كيديروا التواركه. التواركه راه كيخسروا طيارة تيمشيو يجيبوه معاه، تيقول لهم منين جاي هذا؟ تيقول له خويا غيدخل معايا. دابا انا حاليا الا بغيت نجيب خويا غنمشي للمغرب وغنجيبو معايا ان شاء الله. إيه باش نقول لكم شنو كاين، راه القضية ما فيها لا ان لا والو، راه ساهله القضية، ما تخلع ما تخاف. الناس اللي مجوجه راه غدوز، ما عندكش المشكل. الناس السياحة والناس اللي مجوجه ما عارفاش، ما جايبه لا اوراق لا والو، ما كيتفرجوا في الفيديوهات التافهين، فيديوهات اللي تافهين. وباش نكون واضحين راه ما كايناش غير اوروبا، راه حتى هنايا الدراري كيصوروا فلوس صحيحه، انا تنعرفهم تيهبطوش على 70000 فرانك 80000 فرانك مغربية حتى 90000 فرانك، راه مزيانه، راه تعيش مزيان، راه في المغرب راه ما تشدهاش. انا les jeunes 18 عام 17 كيصوروا هنا، تقول لهم حرق يقول لك لا وتحمق انا نمشي نحرق. المكسيكيين كاملين عايشين هنا، يكذب عليك كذاب اللي يقول لك راه كاينين اللي دخلوا للميريكان ولكن قليل هما. راه علاش عطاوهم passeport وبلا فيزا وما تيبغيوش شي حاجة، تيعيشوا هما مع عائلتهم، هما تيحبوا عائلتهم. وانا خليتكم هذه قصتي مع الكازاوي سميتو، ما نقولوش سميتو دابا هو الا شاف هذا الفيديو غادي ي commenter من تحت ان شاء الله. تحياتي لكم. ان شاء الله الا طحنا على شي قال باش بدا نبقى يدخل بلا ما يردوه، راه ان شاء الله غادي نقول لكم ان شاء الله في القناة ديالي. ان شاء الله اللي يدخل وتفرج ما يخسر والو، like و subscribe ما يخسر والو، والجرس فعل الجرس كما نحطو شي فيديو. كنتعطل شوية حيت خدام انا، هاد القناة ما معولش عليها باش ما نكونوش واضحين، انا ما معولش على فلوس اليوتيوب، هذا عطاني راه عوال على هادو باش نكونوا واضحين، انا ما عوالش على اليوتيوب، انا غير subscribe باش الناس كتعرف. بحال هذاك اللي جا دابا وردوه وكنتفرج في الفيديو ديالي كاع ما يردوه، ها هو مسكين مضيع فلوس، تيبقاو فيا الدراري. انا فاش قالها لي قال لي مغربي ما كرهتش نقول له دوز بلا طريق. والله تحياتي لكم. انا مشيت نجيب ما ناكل، راني صوبت الماكلة، راه عاد خارج من la salle. تحياتي لكم، عاد نشدو الطريق، ها هي التيكيطات، تهلاو في راسكم، نشوفكم ان شاء الله عما قريب فيديو جديد مع مراد الكناسي، معلومات جديدة باش ندير لكم الفرق بين اوروبا وامريكا اللاتينية، يعني المكسيك بالضبط. انا كنهضر على المكسيك، ما كنهضرش على شي بلاد اخرى باش ما كنعرفهاش، ما نقدرش ندخل في البرازيل ولا في شي حاجة. هادوك الدراري ديال البرازيل كيعرفوا شنو كاين تما، راكم تتشوفوا الفيديوهات كتفرجوا بزاف تاع الدراري ديال البرازيل. كنهضر على المكسيك، انا كعايش في المكسيك، وكنهضر اكثرية على العاصمة المكسيكيه، ما كنهضرش على مناطق اخرى. والمناطق اخرى ان شاء الله دابا نمشي مونتيري عاوتاني، غنمشي لهاد الدري حنا في مونتيري قريب ان شاء الله، وغنصور لكم ونوريكم مونتيري كي دايرة. بزاف الدراري قالوا لي غادي نتزوجوا في مونتيري. تحياتي لكم، hasta luego، ما تنساوش ال subscribe. مازال نصور لكم انا دابا راس العام مرونة، الشرابات وداك الشيء ما مسالينش شي، والخدمة كاينه موجودة، الخدمة ناقصه بزاف. يلا تحياتي لكم، والله يعاون.